سنفور ابراهيم سنفور ابراهيم يلا قعدوا كافي نوم كافي كافي قوموا يلا شيلوا من النوم هذا نومكم يلا يلا يلا, يلا. ما يسمع شي غير حتى الموبايل هنا تنساك قوم عاد جايك لما البيضات هسه والريوق يلا قوم بس تعال اشرب مي الله اكبر مي شيء من الصبح بعد مو متريق روح لما البيضات مي على الريج عافية الحار من هناك فوت قوم جيب لي الريوق وخاثر خاثر يا يلا يا بس مي طبعا لغة الحيوانات ما يفهمها بس انفور لا هو حيوان قصدك مو لا الله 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 لا ما نبت لي حشيش حزين الغزالة مو دفنوها هي كلها شي بي فايدة وشي ما بي فايدة اي والله ده الحر للبيض الله اليوم معجبكم الريوق بالبستان ها اي والله يا ابراهيم الشبالي انا راح هنا ابقى بالبستان وروح احمل البشر وياك على الريوق اي والله الكورة المزنجر الكورة المزنجر الله الله خوش يا دانوك هذا المزنجر الله روح يا مزنجر تفضل وتريق شكرا خاله شكرا هلا بيك من هناك تقول هذا القصيده الي لتش خاله الف هلا تقول طبخه ان العوز من مرينا بيه ايه وكانت الخبزه تشح والجدران واخوتي ولهذا هواي ذبت الملح ام طيبه ام جفوف قيض وخلق فلاح أم الطيب رضعنا ثديها تحت رجليها جنة نهار وشجار متقول لي عجل شنه البديها كان مسجد حضنها نطمئن بيه ولهذا أنا شكثر صليت بيها بجاها دوم أم سنفور بجاها دوم على اللي يموتون وأنا قرأت تاريخ ببكيها وأنا قرأت تاريخ ببكيها شوف الدمعات اللي تام بعينها يا وجعي امهاتنا دائما يا وجع القصيده يا مسنفور يعرف هلا يا وجعي هلا هاك تريق عاد شوي فك ريجك اي طبعا مزرع السنفور في الحجاج ستكون واجهه سياحيه ريفيه وسيقصدها سياح من كل العراق والوطن العربي لان سنفور يريد يسوي شيء يعني يكون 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 نادر يعني ان شاء الله هذا المزرعه ستكون واجهة سياحية لأن سنفور غايته بهذا المحتوى أنه يسعد الناس أنه يشوفهم البساطة يشوفهم الريف يشوفهم الحياة البسيطة الحياة البسيطة جدا دائما أنت مصالح مع نفسك يا سنفور نوم من دومي طبعا يطيحني ضيم الضيم شلون بالله شو تقول خالتي الحبايب هسه ايه؟ من دومي ونوم اي والله ويا ضهم الضام ومريضه ودوني للطبيب. لا خالتي ش اشوعاني لا طبيب ولا شحوش وبالحرق ينشف اشرب يوميا ترمز مي. اي يابا يابا. احرق وروح المي. الله ينقص الصحة والعافية دائما خاله. واللي يشتغل ترى ما يتمرض. ابدا لا والله. واللي ينام وياكل اندومي واللي انت فلا راح يفلت بيه الشريان ابد. لا الحمد لله. ما اقول الحمد لله. ابدا ما يفلت بيه الشريان زين. نعم. سوف نسافر انا وياهم. نعم. اي والله.